السلام عليكم. طابت أوقاتكم بكل خير. اليوم غدا نقدم لكم وصفة لنزلة البرد ولجميع مشاكل أمراض الشتاء. أول حاجة عندنا بصلة متوسطة تنقطعوها، ومن الأفضل تكون بصلة حمراء. هاد البصل هو اللي غادي يوسع لنا الشعاب الهوائية وتقوي لنا الجهاز التنفسي، فيه بزاف الفيتامينات وحمض الفوليك وبعض الخصائص اللي تتخلي الانسان يترخى وينعس ويرتاح. عندنا حامضة متوسطة تنقطعوها بالقشور تاعها، ترفع المناعة، اللي غادا تقاوم نزلة البرد والانفلونزا لانه مصدر غني بفيتامين سي. عندنا سكينجبير او الزنجبيل طري اللي غادي يكافح السخانه وغادي يخوي المسالك التنفسيه اللي مسدوده اللي تتسد على ود السعال. الزنجبيل علاج طبيعي للبرد والانفلونزا. هنا استعملت ملعقه، واللي ما متوفرش عنده الطري ممكن يستعمل المجفف. عندنا الكركم اللي غادي يخفف لنا الانفلونزا وايضا تيعالج الام المفاصل. يعني الكركم نعمه ربانيه، يلي تبقاو تحضروا هكا في وصفات او تستعملوه هو والحليب خصوصا قبل النوم، تيرخي وتيخفف عليك اعراض البرد. الكركم ترفع المناعه ومضاد للالتهابات، يعني مضاد حيوي منزلي. وهنا عندي الزعتر، باغي نطحنوه ماشي مشكل، لكن من الاحسن ندقوه. الدور تاعو مهم بزاف في وصفتنا لان غادي يزيل لنا اي حاجه تتخنق ويخفف التهابات القصبات الهوائيه باش نتنفسوا مزيان. يعني الزعتر علاج فعال للسعال وامراض الجهاز التنفسي كامل والتهاب الشعب الهوائيه. استعملت ملعقه كبيره. وهنا الحلبة هي ايضا تندقوها، اذا حابين طحنوها ماشي مشكل. الحلبة مهمة بزاف لتقرحات الفم والسعال المزمن والتهاب القصبات الهوائية. استعملت ملعقة كبيرة. ملعقة قرفة تتعالج الجيوب الأنفية اللي مخنوقة وتتخفف السعال، ولكن بالنسبة للناس اللي عندهم مرض الكلي ما يستعملوهاش. ملعقة قرنفل كيف عارفين تيعالج الالتهابات لأنه غني بمضادات الأكسدة. القرنفل الدور تاعو في وصفتنا تيحمي الجهاز التنفسي كامل من نزلات البرد والانفلونزا والسعال، ويحمي من الالتهابات، يعني التهابات الجيوب الأنفية والقصبة الهوائية. 50 مليلتر خل تفاح قديته معكم في فيديو، غدا نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. هذا الخل مضاد للالتهابات، هو علاج طبيعي لنزلات البرد وعلاج جفاف والتهاب الحلق والسعال، لأنه غني بفيتامين سي وبزاف الفيتامينات والحديد والكالسيوم والبوتاسيوم وحمض الفوليك. يعني خل تفاح من أقوى المكونات اللي استعملت اليوم في الوصفة، ولكن ضروري يكون طبيعي. إذا ما متوفرش عندك وحابة تشريه ردي البال اللي يكون خل تفاح كيماوي. وهنا 300 مليلتر عسل اللي تيعالج وتيخفف أعراض البرد. والعسل بوحدو ما شاء الله تيعالج بزاف الأمراض خصوصا عند الناس اللي عندهم المناعة ضعيفة. هنا تنحاول نخلطهم مزيان. هاد الوصفة البنات غنية بالفيتامينات وحمض الفوليك وفيها بزاف الخصائص المضادة للالتهابات والبكتيريا. يعني وصفة رائعة لنزلات البرد.
المهم الطريقة تنحتفظوا بها أكثر من 6 ساعات، عاد ممكن نصفيوه. وهنا خليته ليلة كاملة. كيف تتشوفوا السوائل تبارك الله تاع البصل والحامض وزنجبيل وجميع المكونات. سنحاول نصفيه لاني محتاجة السوائل فقط. وهنا تنضغط على المكونات كاملة وعلى الحامض باش يخرج لي كل اللي مازال فيه. بعد ما صفيته شوفوا كيف تيجي، والمذاق رائع، يعني حتى الوليدات يعجبهم، ماشي شي حاجة حارة او مرة. طريقة الاستعمال: 3 ملاعق في اليوم، وتنحتفظ به في الثلاجة لمدة أسبوعين. اليوم حضرنا بديل السيرو، يعني حاجة طبيعية وصحية وفعالة في نفس الوقت. نسأل الله الشفاء لكم ولكل من يتألم على وجه الأرض. ودابا وصلنا لنهاية الفيديو، تنحب نقول لكم شكرا على المتابعة وحسن المشاهدة، ودمتم بخير وسلامة.